Oui, donc نواصلوا التصحيح ديال لا سيري ديالنا. Bien, بالنسبة la question 8. Donc, كنطلبوا tirage, déterminer le nombre des tirages contenant une boule rouge exactement. نردوا البال, une boule rouge exactement. يعني كرة حمراء فقط. C'est-à-dire خصني كرة وحدة تكون حمراء وجوج كواري الاخرين ما يكونوش حمرين. لاحظوا هناك ce qui est en rouge خصني rouge vert, c'est-à-dire كرة حمراء و les deux boules الاخرين ne sont pas rouges. Ça m'intéresse pas واش يكونوا blanches ولا noires. المهم انهم يكونوش حمرين. Voilà, donc, fais attention. Donc d'abord بغينا une boule rouge. Donc combien y a-t-il de boules rouges? 3. غنجبد وحده parmi 3. Donc 1 à 1 parmi 3. Et deux boules mais يكونوش rouges. Combien y a-t-il des boules qui ne sont pas rouges? 7. إذا غنجبد جوج من ديك 7 الأخرين. Voilà, à 2 parmi 7. Et bien sûr, l'ordre est important. انا ما تنعرفش لا بوزيسيون ديك مثلا ديك ديال لا بول روج راه ممكن تكون الاولى ممكن تكون الثانيه ممكن تكون الثالثه دونك il faut multiplier هنا par bien sûr 3 فاكتوريال اللي هو لو نومبر كما قلت لكم توتال ديال لي بول تيغي على 1 فاكتوريال. عندي كره وحده اللي هي روج وعندي دو بول اللي هما كي نو سون با روج دو فاكتوريال. فوالا لاحظوا بلا ديما المجموع ديال ديك الارقام اللي كاينين في المقام كيساوي البسط توجور لان هذا هو اللي في البسط كيكون له نومبر توتال ديال لي بول تيغي واللي في المقام كيكون له نومبر بارسيال ديال هاد لي بول بيان سور وحده حمراء وجوج ماشي حمراء. فوالا كيسيون 9. Question 9. Tirage ne contenant aucune boule rouge. Yani, quels sont, combien y a-t-il de tirages qui ne contient aucune boule rouge? Ça veut dire quoi? لأن les boules الأخرين بثلاثة خصهم يكونوا différents de la couleur rouge. C'est-à-dire خصني air bar. Combien y a-t-il de boules qui ne sont pas rouges? 7. Donc je dois tirer 3 parmi 7. Donc, directement, la réponse est A, 3 parmi 7. Calculatrice calcule directement, c'est 210. Voilà. La question 10. Donc, tirage, le nombre de tirages contenant au moins une boule rouge. C'est très très important. Donc, شحال عدد السحابات اللي كيحتوي على كرة حمراء على الأقل. دونك هنا ميثود 1 نديرو دو ميثود ركزوا معايا مزيان. ميثود 1 دونك ملي تنقول على الأقل كرة حمراء سيتادير يا كرة حمراء فما فوق. سيتادير يا إما كرة حمراء هانتوما تشوفوا لي كاب بوسيبل عندي 3 كاب بوسيبل يا إما كرة حمراء وجوج ماشي حمرين أو جوج حمرين وحدة ماشي حمراء أو بثلاثة حمرين. هذا ما معنى كرة حمراء على الأقل يعني كرة حمراء ولا جوج حمرين ولا ثلاثة حمرين. فوالا أجي نديرو دابا شاك كا بوحديتها. لو كا 1 كرة حمراء جوج ماشي حمرين ها هي كاردينال دو كا إيكال ها لو نومبر ديفونتياليتي. كرة حمراء واحد من ثلاثة اي. لاحظوا اي مازال ما كملتش 3 الكواري. جوج ماشي حمرين ا 2 بارمي 7 اللي عندي ماشي حمرين. وبيان سور خصني نضرب في الترتيب ما تنعرفش انا لا بوزيسيون ديال لي بول. دونك غنضرب 3 فاكتوريال على 1 فاكتوريال 2 فاكتوريال بلوس انا دابا تيريت لي 3 بول ديالي غندوز للدوزيام كا بلوس 2 بول روج ا 2 parmi 3 et la troisième boule خصها تكون non rouge 1 parmi 7. je dois respecter l'ordre. غنضرب في 3 فاكتوريال على 2 فاكتوريال 1 فاكتوريال plus troisième cas 3 boules qui sont rouges donc à 3 parmi 3 et voilà. donc لاحظتوا فيما كنسالي لي 3 boules ديالي كندوز الكا suivant راه كندير plus. dans le même cas c'est la multiplication tant que مازال ما كملش لي 3 boules tirées ديالي. فوالا تما تخدم le principe fondamental de dénombrement. donc le nombre total d'éventualité bien sûr 510.
Voilà. Qui tu vois, vérifie le calcul en utilisant la calculatrice. Bien. D'abord, la méthode 2. هنا مثلا اللي غيخدم فيكم شويه انتيليجون ويقص عليه شويه لي كا شنو مزيان شنو هو كما تنقولوا لو كومبليمونتير ولا اللي كنسميوه من بعد غنسميوه ليفينمون كونترير ديال tirage contenant au moins une boule rouge. Là, بغينا نسميو هاد كابار le complémentaire de cas. شنو هي سحب كره حمراء على الاقل؟ النفي ديالها لا نيغاسيون ديالها هو عدم سحب اي كره حمراء. دونك لا نيغاسيون ديال اسمع مزيان لا نيغاسيون ديال au moins un élément هي aucun élément. دونك شنو هي لا نيغاسيون ديال tirage ديال une boule rouge au moins هي التيراج ديال aucune boule rouge. فوالا دونك انا شنو غندير؟ حنا لو رجعتوا لنا الاش هذاك ليفينمون اش فوالا دونك ليفينمون اش هو لو كومبليمونتير دو كا واللي كيتسمى ليفينمون كونترير aucune boule rouge. C'est bon. Voilà. Donc on a déjà calculé. ممكن ترجعوا ليه. Donc H c'est aucune boule rouge. Donc le cardinal ديال K هو الكاردينال ديال H bar. Voilà. Donc اذا ديريكتومون كيفاش غنحسبوا عدد الامكانيات ديال H bar هو العدد الكلي للامكانيات سي لو نومبر توتال ديفونتواليتي اللي هو 720 وغنقص منه الكاردينال دو اش سي بون وغنقص منه الكاردينال ديال اش اللي هو aucune boule rouge aucune boule rouge دونك aucune boule rouge 210 لو نومبر توتال ديفونتواليتي 720 ديجا ممكن ترجعوا انا نصيفط لكم البي دي اف لما ترجعوا تشوفوا اش كيفاش حسبناه وبالتالي لو نومبر توتال ديفونتواليتي هو 510 نفس الريزولتا اللي لقينا بلا ميثود 1 عاود هذه القضيه كي تري تري امبورطون ديما ملي تيكون عندي او موان ان اليمون ليفينمون كونترير ولا لا نيغاسيون ولا الكومبليمونتير ديالو هو اوكان اليمون كتجي ساهله تنبغيو نحسبوا الكاردينال ديال اش بار كنسدو لو نومبر توتال ديفونتواليتي وكنقصوا منه الكاردينال دو اش فوالا كلير الكاردينال ديال لو كومبليمونتير سي تري تري سامبل علاش لان ديما ملي تيكون عندي او موان ان اليمون كيكون لو نومبر ديال لي كا كثير لاحظتوا لي كاين 3 كا عنصر على الاقل يعني عنصر فما فوق تصوروا مثلا كنا كنديروا التيراج مثلا ديال 5 ديال الكواري وعندي مثلا لي بول روج مثلا كثار وغيقول لك او موان اون بول روج دونك هنا غيكون لي كا كثير وبالتالي الباساج ملي كل ما كانوا الكاردينال ديال كا كثير كيكون الكاردينال ديال كا بار قليل سي لوجيك لو كومبليمونتير الا كان الكاردينال ديال كا كبير الكاردينال ديال لو كومبليمونتير ديالو غيكون صغير دونك دو بريفيرونس باش نحسب الصغير اي فوالا دونك لو كاردينال هنا بيان سور دو كا سي اكزاكتومون 720 ناقص الكاردينال ديال كابار وكابار هي اكزاكتومون اش اللي ديجا كالكولي et voilà le résultat. Bien. Donc, passons maintenant à la question 11. Donc, question 11. Tirage contenant au moins 2 boules blanches. تنقولوا au moins 2 boules blanches يعني على الأقل كرتين بيضاوين. يعني يا إما 2 كرات بيضين وحده ماشي بيضاء أو 3 الكواري بيضين. على الأقل خصني 2 كواري بيضين. 2 كواري بيضين فما فوق. دونك عندي 2 كا هما مكتوبين هنا اون روج يا اما بلونش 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 بار يعني 2 بيضين وحده ماشي بيضاء او 3 بيضين فوالا دونك لاحظتوا هاد القضيه تندير بلونش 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 بار ماشي شكون اللي تكون حمراء ولا كحله المهم ما تكونش بيضاء حتى لو بقيتي دير هكاك 2 بيضين وحده حمراء 2 بيضين وحده كحله ولا عندكم لي كاكتير دونك 2 بيضين وحده ماشي بيضاء من هذوك اللي ماشي بيضين شغلناش يكونوا حمرين ولا يكونوا كحلين فوالا يلا نمشيو للكا الاولى لاحظتوا الكا الاولى والكا الثانيه داخل الكا الاولى ديما غيكون
multiplication. Ou l'addition. Voilà. Donc, deux boules blanches. Donc, deux boules blanches à 2 parmi 5. Fois وحده ماشي بيضاء. شحال الكواري اللي ماشي بيضين؟ كاين ثلاثه حمرين وجوج كحلين. دونك ا 1 parmi 5 اللي 5. ونضرب في الاوردر. ما عرفتش انا البوزيسيون ديال لي بول فين كاينين. 3 فاكتوريال 2 فاكتوريال 1 فاكتوريال. ou plus deuxième cas ثلاثه الكواري بيضين. C'est à 3 parmi 5. Et voilà le résultat final qui est bien sûr 360. Donc, tu vas le calcul, bien sûr. Tu as le calcul en utilisant la calculatrice, bien sûr. Voilà. Donc, on va passer la question suivante et le vidéo, le Inch'Allah.